قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران. هذا مفتاح الباب، هذا 48 بتاع الدار 48. الجماهير نتمنى أن نسمع صيحة جماهيرية عالية ما زال حتى الآن ضجيج المدرجات. قد ترحل يوما إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما، أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. أعمارنا تمضي ونحن محاصرون، لا شيء يكبر هاهنا إلا المنون، لا شيء يكبر هاهنا إلا المنون. نحيا هنا ونموت بلا دواء أو قوت، من أبسط الأشياء محرومون. هل يا في أي مكان على مستوى العالم وفي أي بيئة، من أدنى حقوق البشر والإنسان أنه يعيش في بيئة نظيفة، يشرب ماء نظيف، يستنشق هواء نظيف، ويجد بيئة على أقل تقدير صحية نظيفة. إلا واقع غزة، هذا الواقع اللي يعيش فيه إنسان غزة في بيئة قد نرى فيها الموت البطيء، من ناحية الهواء، من ناحية مياه الشرب، من ناحية التربة، بالإضافة للمخاطر الأخرى اللي يتعرض لها أهل غزة نتيجة الحصار المفروض عليهم. وللأمانة وجودنا في غزة يعني التمسنا أمر، وهو كثرة الأمراض، أمراض الكلى، أمراض السرطان، الأمراض الجلدية، نراها بكثرة، والكل يتكلم أنه كل هذه الأسباب هي ناتجة من الواقع البيئي اللي تعيشه غزة. والواقع البيئي في غزة واقع قد يكون لا مثيل له، وواقع يعاني منه إنسان غزة أشد المعاناة. الباش مهندس رجب احنا في ضيافة اليوم، اهلا وسهلا، وهو مسؤول عن محطة تحلية المياه في شمال غزة في بيت لاهيا، وهذه من المحطات القديمة والكبيرة. فحبينا أول حاجة نعرف عنها أكثر ونتعرف عليها أكثر، خصوصا أنها مرتبطة بحياة الناس. اكيد شيء. لكن أنا صراحة صدمت والله، يعني كلمناك وجينا، أنا توقعت محطة تحلية مياه أو برك لتحلية المياه، لكن شفت هذا الواقع. جماعات صرف صحي للاسف الشديد يعني. ودي تعطينا فكرة عن هذه المحطة يعني. ان شاء الله رب العالمين. في البدايه اهلا وسهلا بكم، انتم شرفتونا يعني. الله يسعدك. بالنسبه للمحطه تاسست عام 1979، صممت للاسف الشديد على احلى منسوب مياه جوفي في المنطقه كلها. صممت في البدايه ل 5000 كوب يوميا، حاليا بصلنا تقريبا 45,000 كوب يوميا من مياه الصرف الصحي. تخدم جميع مناطق شمال قطاع غزة، تتكون من بلدية جباليا، بيت لاهيا، بيت حنون، أم النصر. عدد الأفراد تقريبا تخدم 400,000 نسمة. هذه تخدم 400,000 نسمة؟ صحيح، تخدم 400,000 نسمة. من ال 79 لحتى الآن للأسف الشديد يعني ما صار التطوير، أنت شايف بس بنجمع يعني من 5000 ل 45,000 كوب خلال الفترة. كمان في زيادة في السكان؟ في زيادة في السكان طبعا، يعني هذا العدد يمكن زيادة يتضاعف 6 المياه. مرات. صحيح، ارتبط بزيادة عدد السكان. يا الله. ارتبط بزيادة عدد السكان.
من 79 لل 2021 للأسف الشديد بسبب مياه الصرف الصحي مرينا بعدة كوارث. آخرها كان 2007، سنة 2007 تم انهيار حوض للأسف الشديد بسبب زيادة كمية المياه، مياه الصرف الصحي، وراح ضحيته خمس أشخاص من قرية أم النصر، طبعا كبار السن وأطفال للأسف الشديد، لأنهم ما قدروا يهربوا يعني من شلال المي اللي جاي. يعني مياه الصرف الصحي انهارت في السكان، انهارت على السكان في 2007 وراح يا الضحية الله. للأسف الشديد كان ضحيتها 5 أشخاص. يا الله. المشكلة إنه زي ما أنت شايف المنطقة هذه الأحواض محاطة بالتجمعات السكنية، وبالتالي بترتب عليها عدة أضرار، أضرار مباشرة، أضرار غير مباشرة. الأضرار المباشرة اللي هي حالات طفح المياه، زي ما قلنا في 2007 كان في عندي 5 ضحايا للأسف الشديد، طفح المياه وبالتالي تمشي طفح المياه للسكان. بالضبط. الحاجة الثانية من الأضرار المباشرة إنه زي ما أنت شايف مش بعيدة عن المناطق السكنية، بمحاذاة المناطق السكنية، وبالتالي بتؤدي لحالات غرق، وصار عندنا فعلا أكثر من حالات غرق هان في المنطقة هذه. يا الله. والله صار عندنا أكثر من حالات غرق. هذا بالنسبة للأضرار المباشرة. الأضرار غير المباشرة، مياه الصرف الصحي بترتبط، من حد ما تسمع كلمة مياه صرف صحي معناته في عندي غازات، مشتقات الميثان، مشتقات غاز الكبريت، وهذه كلها غازات سامة غير مرئية. نعم. هذه كلها غازات سامة غير مرئية. بالتالي الناس اللي ساكنه هنا كلها تتعرض صحيح. للغازات. تتعرض للغازات، هي رقم واحد. رقم 2 بالنسبة للأضرار الغير مباشرة، تنساش إنها زي ما حكينا إن هذه فوق مجمع مياه جوفية نقي جدا كان للأسف الشديد، وزي ما انت شايف الأحواض هي عبارة عن سواتر ترابية، وبالتالي بصير عملية حقن لها كمان، وبتصل المياه الجوفية، وبالتالي مش بس المناطق المحيطة بتتضرر، ال 400 ألف نسمة بتضرروا، لأن في النهاية بنعتمد على المياه الجوفية. مياه الجوفيه في الشرب مباشره. صحيح، في الشرب مباشرة. يعني انت تحقن هذه المياه، بنحقن، بتلوث المياه الشرب للأسف الشديد. يعني هذه المياه مرتبطه ايضا بمياه الشرب 100% يا الله. مرتبطة بمياه الشرب. حتى انه قبل فترة يعني عملنا فحرنا آبار بالقرب من المنطقة هذه، للأسف الشديد كانت ملوثة جدا جدا. حتى الآبار ملوثة نتيجة هذه المياه. صحيح، نسبة النترات كانت عالية جدا فيها، أقول لك غير صالحة للشرب للاستهلاك الآدمي للأسف الشديد. طيب. بس هذا واقع مرير وعايشينه والحمد لله رب العالمين. تفضل. بعد حادثة 2007 يعني كان لابد من وجود حل لمشكلة مياه الصرف الصحي. 2007 اللي هي المياه طفت. صحيح، كانت يعني هي الشعرة التي قسمت ظهر البعير، خلينا نقول هيك. كنا احنا مفكرين في بناء محطة معالجة على أساس تعالج 100% وليس معالجة جزئية، بحيث ان احنا نستفيد كمان من مياه الصرف الصحي في بعد معالجتها في ري الأشجار والزراعة، وبنكون احنا كمان حلينا يعني أول شيء تخلصنا من مياه الصرف الصحي، ثاني شيء استفدنا مية، يعني وفرنا استنزاف الخزان الجوفي. للأسف الشديد كان في معيقات كبيرة جدا من الجانب الآخر، ما كانوش سامحين لنا. نعم. بعد تدخلات دولية، حصار، وممنوع كمان المية صحيح، أدوات المعدات. أقول لك من 2007 بعد الموافقة على المكان اللي يتم، لأنه على حدود شرق غزة اللي تم فيه بناء محطة المعالجة من 2007. تخيل من 2007 لل 2018 لما اشتغلت محطة المعالجة الأساسية لأول يوم. يا الله. يعني أنت بتحكي لقيتها من 2007 3 سنوات و8 سنوات، هي عندك 11 سنة عشان نقدر نبني محطة معالجة، مع أنه في الدول الأخرى أقول لك لا تستغرق 6 شهور. يعني دكتور، احنا الآن واقفين وسط برك معالجة مياه. يعني أنت الآن من خلال خبرتك وإذا قارنت هذا الأمر بالدول عديدة، يعني هل هذا الواقع يعني مقبول لحياة أي إنسان؟ للأسف الشديد هذا الواقع بس في غزة. خارج غزة مستحيل تلاقي واقع موجود زي هيك، للأسف بس في غزة.
يعني أنا عشت 15 سنة في ألمانيا، درست غاد بحمد الله وجيت وعشت 15 سنة. فيش من الاشي هذا موجود، ما في. أنت تطلع عندك الأحواض هذه الموجودة، الأصل إنها تكون محضونة بحيث إنه ما يتسربش منها مياه للمياه الجوفية. للأسف الشديد سواتر رملية، الأرضية رمل، والباقي عندك. يعني السواتر اللي المفروض تكون متقدمة للمياه متقدمة، هنا الرمل. رمل، والرمل معروف إنه الرمل بيمتص المياه وبالتالي بتصل للمياه الجوفية. المياه الجوفية اللي هي المصدر الوحيد في غزة. المصدر الوحيد في غزة. احنا لقيتها من جهتين، جهة الصرف الصحي وجهة البحر. أقول لك في مناطق في الشيخ رضوان وفي المناطق يعني المتقدمة مبعد شوي عن الشمال، لما بتحمم الشخص، يعني آسفين على التعبير هذا، لما بيطلع من الحمام بيبقى كأنك راشش عليه ملح من ملوحة المياه. يعني فعلا بيبقى شكل ثاني أبيض، مع إنه المفروض الإنسان لما يتحمم يطلع يحس حاله أفضل. للأسف الشديد لا. يا الله. طبعا الدكتور يتكلم على حاجة ما يتخيلها الإنسان، ما تتخيلهاش. أنا يعني أنت مصادر المياه الآن في غزة ما في مصادر مياه، بس خزان جوفي واحد. خزان الجوفي، المياه الجوفية. وزي ما حكينا بدأ التنويه لتحلية مياه البحر. ليش؟ حتى نطلع من المأزق اللي احنا فيه. حتى الناس بس الواقع الآن عندك بس الخزان الجوفي بس نسبة. وهذه البرك لأن في النهاية محاطة بس برمال. طيب مرات مياه الملوثة هذه تدخل في الخزان الجوفي. احنا بنشرب مياه الصرف الصحي، خلينا نقولها هيك. أيوة. نشرب مياه الصرف الصحي بطريقة غير مباشرة. يا الله. بطريقة غير مباشرة للأسف الشديد. عشان هيك يعني لو بدك، إلي أخو، معلش في التعبير، إلي أخو طبيب رئيس قسم الكلى في مستشفى الرنتيسي اللي هي المختصة بالأمراض المزمنة. للأسف الشديد لو بقول لك عن حالات الأمراض للأطفال أنت بتصدقش، ما بتصدق. تخيل طفل لسه مش مولود جنين أو بنولد هلقيت عنده فشل كلوي، ما بجيب بلاش هذا. قبل ما ينولد عنده فشل كلوي نتيجة المياه الملوثة اللي تشربها الأم والأب. الله وكيلك. قبل. وبنعرف إحنا أسباب الفشل الكلوي معظمه المياه الغير نقية، النترات، لأنه بتحتوي على نترات. الأملاح في المي إحنا بنتذوقها، أنت بتشوف إنه هذا حلو ولا لا، بس احتواء المي على النترات ما بتقدرش، ما بتذوقهاش، ما بتتذوقها. النترات سببها هذا الواقع. والنترات هذا جزء كبير من الواقع اللي إحنا موجودين فيه للأسف الشديد. أو الحالات المشوهة، الأطفال اللي بلادوا، أو حالات السرطان في الأطفال كمان. يعني هذا كله مش ببلاش، هذا كله نتيجة للواقع البيئي والحياة اللي بيعيشوها سكان قطاع غزة للأسف الشديد. خزان جوفي واحد فقط، مصادر المياه خزان جوفي واحد. والخزان الجوفي واحد تدخل عليه مياه ملوثة من هذا الواقع، وبالتالي الناس تشرب مياه ملوثة، والصالح منه بيطغى عليه البحر. يعني واقع مرير. قديش أنت تعبر مش رايح تقدر تعبر عن شيء بسيط جدا من اللي بيعيشه أي إنسان عايش يعني في غزة للأسف الشديد. كم نسبة المياه الملوثة اللي يستخدموها الناس في غزة؟ والله فوق 90%. 90%. المياه الملوثة اللي تستخدم للشرب والاستحمام كله غير صالحة. العنوان البسيط: المياه التي تستخدم في غزة للشرب غير صالحة للاستخدام الآدمي. خلاص انتهيت الكلام. وانتهى. هذه كاملة للمباني الموجودة غادت، هذه تشربت الأرض. يا الله. يعني هذه التربة والناس اللي تزرع يعني تربتها متشربة بماء الصرف الصحي. حتى الزراعة هذه اللي بيتم استهلاكها من قبل المواطن الفلسطيني صدقني ما هي نقية، ملوثة. فأنت شايف مياه الشرب ملوثة، المحصول الزراعي اللي احنا بنستهلكه كشعب فلسطيني في غزة للأسف الشديد ملوث، الهواء ملوث. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة. احنا عايشين على البركة، وربنا سبحانه وتعالى ان شاء الله معانا ومقوينا اللي نثبت حتى لو ايش ما تكون النتيجة، ايش ما تكون الحياة، متحملين. دكتور يتكلم على شيء لا يتخيل العقل، ما بتتخيلوش. بس هذا الواقع، واقع الصورة أمامنا الآن. أنا واقف في برك لمياه الصرف الصحي. هذه البرك نتيجة الأدوات البدائية وحاطتها بالرمل، الرمل امتص الماء،
والماء ذهب للخزان الرئيسي اللي يعتمد عليه أهل غزة في الشرب، وبالتالي مياه الصرف الصحي تسرب منها صرف صحي للمياه الرئيسية للشرب. الكارثة الأكبر أنه هذه المناطق كلها نتيجة تشرب الرمل كلها بالمياه الملوثة ومياه الصرف الصحي أجلكم الله. وأمامكم الصورة ناس قاعدة تزرع في تربة أصلا متشربة مياه الصرف الصحي، وناس ساكنة في تربة أو أماكن أصلا متشربة بمياه الصرف الصحي. الآن الدكتور كان يتكلم على أمر أنا ما استوعبته إلا الآن، على كارثة أنه هذه المياه نتيجة أنها طفحت مشت لقرى الناس، وفي ناس منهم غرقت. وكم ماتوا؟ خمسة. هذه آخر يعني أنت إحصائية. تتخيل في أي هذا دولة آخر في العالم آخر حادث. ممكن الناس تغرق بالفيضانات، ممكن تجي أمطار عالية جدا وبالتالي تكون هناك سيول، هذا اللي نسمع أنه ناس تغرق. لكن ناس تغرق بمياه الصرف الصحي لأنها طفحت. هذا واقع والله ما ممكن تسمع عنه في مكان. يا أخي واقع مر يا أخي. برا أنا عشت في ألمانيا زي ما قلت لك، برا بمر حب الفاكهة اللي بيستوردوها من برا بتمر على عدة مختبرات على أساس أنهم يتأكدوا أنها خالية من المواد الكيميائية، خالية من النترات، خالية صالحة للاستهلاك الآدمي عشان يعطوها للمواطن. أنا لما بجيب الفاكهة تفاحة برتقاني بوديها لابني بعرف أنه فيها سم وغير صالحة وبعطيها لابني. يا الله، يعني تخيل في بعد هيك، وبعرف انه ممكن بعد شهر شهرين يظهر عنده نوع من الامراض لا سمح الله، فشل كلوي، تسمم دم، سرطان، فشل، تليف في الكبد، عدة الامراض هذه ممكن. عارف انه نتيجة لانه بده يتناول اللي انا جبته. يعني الطفل بثقش اكثر واحد بثق في ابوه. يعني انت لو بدك تجيب سم لابنك وتقول له تفضل كل بشربه وهو مغمض عينيه، فما بالك انت لما كرب أسرة تبقى عارف إنه هذه كوباية المي اللي بشربها ابنك اللي بحطوها على الأكل ولا على الطبيخ، الفاكهة اللي أبوك بيجيبها لك، تعرف إنه يعني أنت كأب عارف إن هذه بتضر ابنك. بس شو بلزك على المر اللي أمر منه؟ فيش إمكانية ثانية للأسف الشديد. يعني أقول لك تكتب مجلدات عن حياة، لو بدك تمسك أي بني آدم في غزة، أي أسرة وتعيش معاهم يومين يخرفوك، أقول لك تكتب مجلدات ولا في 1000 ليلة وليلة اللي زمان. يعني أنت لما تحكي لإنسان برا عن الحياة اللي احنا عايشينها ما بصدقكش. أعمارنا تمضي ونحن محاصرون، لا شيء يكبر هاهنا إلا المنون، لا شيء يكبر هاهنا إلا المنون. أول شيء هذه نفايات مخلوطة، عندك مواد صلبة، عندك نايلون، عندك مواد عضوية وهي الأخطر، لأن لما بتتحلل بنعرف إيش اللي بيطلع من المواد العضوية. بيطلع منها برضو غازات مميتة. حتى العصارة اللي بتنزل هذه سامة جدا، في عصارة من النبات يعني سامة جدا جدا من النفايات الصلبة نتيجة للمواد العضوية هذه، سامة جدا، يعني جرعة منها والموت. فما بالك لما طول النهار بإيده وبعدين يروح ياكل، يعني إيش بده وخليني أقول لك هذه مش بس هيك، أنت لو حفرت لسه كان في طبقة من النفايات غطوا عليها رمل، للأسف الشديد تغطى عليها رمل. مش بس هذه النفايات، يعني أنت هو عامل جبل من النفايات بغطى رمل فوقها، ولما يغطي رمل فوقها النايلون عمره ما بذوب. كمان النايلون مضر جدا للبيئة. بعد 20 سنة إذا بعدته عن الشمس بعد 20 سنة حتلاقيه نفسه بتحللش النايلون. يمكن المادة العضوية تتحلل بعد فترة بس النايلون لا. طب هذه النفايات الآن إيش ضررها على هذه الأرض؟ خلاص غير صالحة للاستخدام نهائيا. احنا واقفين هنا وما قادرين الآن، واقفين وما قادرين. الريحة بتظهرش في الكاميرا للأسف الشديد، يعني المنظر بس أنا بحب أقول كمان للمشاهد إنه لسه الريحة أعطل من المنظر اللي احنا بنشوفه للأسف الشديد. تنساش فيه شغلة مهمة جدا، امرار نتيجة للعمال بغير قصد، يعني نتيجة للعمل هنا لم البلاستيك أو مش عارف إيش، حتى لما يلاقي السلك بده يحرقه على أساس إنه ياخذ مادة النحاس منه، بيؤدي هذا النايلون بيؤدي إلى شعول نار، بتصير نار في المكب. هذه النار مع اتجاه الريح بتعدي جوا في الأبراج، يعني كثير من السكان المحيطة هنا القريبة من هنا
شكوا جدا انهم بقدر يعني الدخنه بتعدي، وهذه دخنه سامه جدا. نايلون هذه ماده فيها مواد مسرطنه يا الله. بتسبب ازمات، بتسبب سرطان، بتلوث الهواء، تلويث. اللي عنده ازمه ما بيقدرش يتنفس، بسبب سرطان بعد فتره للاسف الشديد، بسبب كثير من الامراض. يا الله. والناس كثير منها مش مدرك هذا الشيء نهائيا. أهم نقطة يمكن الآن وإحنا نتكلم مع الدكتور يمكن الواحد شافها في غزة نتيجة الكثافة السكانية، وأنت تتكلم على يمكن من أكبر البقع اللي فيها كثافة على مستوى العالم، نتيجة تزايد المواليد، فالناس تضطر للزحف العمراني. صحيح. وبالتالي أنت تتكلم على في المناطق الحضرية مثل هذه كل كيلومتر مربع واحد فيه 20,000 نسمة، هذه آخر إحصائية، 20,000 نسمة في كيلومتر مربع واحد، يضطروا أنه يزحفوا مع زيادة المواليد، فيضطروا يجوا هذه المناطق. يعني هم عارفين خطورتها لكن ما في مجال إلا تنتقل لهذه المناطق، لأنه هم محاصرين في سجن محاصر صغير. والله المستعان إن شاء الله. الله المستعان. الله المستعان. قد أغلقت بوجوهنا كل الدروب، وحياتنا بين المآسي والكروب، فمتى يحل النور ويذوب هذا السوء، ونعيش أحرارا بهذا الكون. نيجي للمرحلة الثالثة من ملوثات قطاع غزة. مياه صرف صحي بتكب في بحر قطاع غزة المتنفس الوحيد لسكان قطاع غزة، أكثر من 2 مليون نسمة. بالإضافة إنه في جزء من السكان بيعتمد اعتماد كلي كمصدر رزق من الصيد في بحر قطاع غزة. فتخيل هذه مياه مجاري، هذه مياه مجاري، فتخيل مباشرة في البحر. فتخيل الأسماء اللي هي تعتبر وجبة رئيسية لسكان قطاع غزة اللي ساكنين على السهل الساحلي على شط بحر قطاع غزة، قديش ملوثة هذه الأسماك اللي بتناولوها سكان قطاع غزة. طبعا الدكتور يعني يتكلم بوجع وحسرة، أنا ما كنت أتخيلها. يعني ممكن الآن لو أنا مكان المشاهد ما أتخيل إنه يعني هذا الواقع ألم هذا الواقع وضرر هذا الواقع، لأنه لما جينا غزة محاصرة، ليس لأهل غزة سوى شاطئ غزة، يعني صحيح. غزة ليس صحيح. لهم أي متنفس سوى البحر، بحكم أنه البحر هو المتنفس الوحيد، فأغلب المهن الموجودة هنا تعتمد على البحر، وأغلب سكان غزة من الصيادين. صحيح. وبالتالي هم مباشرة يمارسوا الصيد ويأكلوا من هذا البحر، وهذه مياه المجاري مباشرة في البحر. ناهيك عن انه السكان، احنا حكينا انه متنفس الوحيد، بمعنى انه السكان كمان بيستغلوا بيسبحوا، بيمارسوا هواية السباحة في بحر قطاع غزة. شوف قديش مربوطة بأمراض جلدية لما الإنسان كإنسان يسبح في مي ملوثة بمياه المجاري، قديش بده يكون مؤثر على الصحة، على الجلد، على التنفس عند الإنسان. فالوضع لا يطاق، الوضع فعلا لا يطاق. طب هذا ايش اضراره على الثروه السمكيه؟ الاضرار على الثروه السمكيه، السمك بتغذى على المواد العضويه للاسف الشديد المربوطه بالمجاري. هو بما انه هو بتغذى بتناول البكتيريا الجراثيم، واحنا في النهايه كمستهلك اخير بنتناول الاسماك، طبعا حيسبب لنا الامراض. يعني يعتبر في الحاله هذه الاسماك هي ناقله للامراض من مياه الصرف الصحي الملوثه للبحر الى المستهلك اللي هو الانسان الفلسطيني. طب في تحليه لمحطه مياه البحر؟ في تحليه لمحطه مياه البحر، في تحليه، بس طبعا احنا ما بناخذ من البحر مباشره، بفحروا ابار بعيد شوي عن الشط، بس طبعا مياهها يعني مالحه وبتم تحليتها، لانه لا يعقل انه اروح اخذ من ميه البحر واعمل عمليه تحليه، بتظل ملوثه. حتى قديش استخدمت مواد كيميائيه الا انها بتظل ملوثه. فبالتالي احنا بنستغل المياه الجوفيه، المياه الجوفيه القريبه من الشط، طبعا هي بتبقى نسبه الملوحه فيها عاليه جدا، تقارب مياه البحر، خلينا نقول هيك، تم تحليتها. سبحان الله، يعني هم ما لهم منفذ يعني الا البحر اللي هو متنفس الناس، منفذهم لتفريغ المجاري، والا حنشوف منظر المجاري تفرغ في المدن. لسه ارحم من انه يطفى يعمل يصير عمليات طفى على السكان، صحيح لسه بتبقى فرصه الاصابه بالامراض اكبر من انها يعني تفرغها في البحر تدمر البيئه البحريه افضل مما تدمر البشر في المدن.
حلين وكلاهم مر. هي الله. الموجود. مؤتمرات تقام لحفظ البيئة البحرية، لحفظ التغير المناخي، لكن تدمير الإنسان وآثار هذا الشيء شفناه بعيننا هنا. احنا نعتقد انه مستثنيين من هذه الخطط وهذه المؤتمرات، مستثنيين استثناء كامل، والا كان ما لقيتش المناظر هذه للاسف الشديد. الله المستعان. الله المستعان. طيب نمشي لوجع ثاني. نمشي لوجع اخر، والاوجاع لا تنتهي في غزه. الله المستعان. توكلنا على الله. ذاك هو العمران. جولة سياحية يا دكتور. ولا يهمك. الله يحفظك أهلا ويسلمك وسهلا. إن شاء الله. والله ينفعك يا أخي. حياك هذه الله. محطتنا الأخيرة في البيئة. ان شاء الله رب العالمين ان شاء الله. طيب إحنا وين الآن؟ احنا في منطقه تسمى احنا واقفين هنا في بركه الشيخ رضوان. بركة الشيخ رضوان. بركه الشيخ رضوان، المساحه يمكن زي ما بتشوفوا يمكن حوالي 100 دلم. أي. هذه صممت منذ فتره طويله لتجميع مياه الامطار لتجميع مياه الامطار في فصل الشتاء. نعم. عاده في الشتاء المناطق هذه اوطنت، احنا اللي شايفينها البركه المطر بيجي وبتجمع فيها. لقيتها في 2014 كانت كميه الميه يعني كبيره جدا، لدرجه انه البركه هاي اللي احنا فوقها هنا فيها ما استوعبت كميه الميه. فوين راحت الميه؟ طفحت على الجهه القبليه للبركه، غرقت في المنخفض. كان قوي، كان منخفض أليكسا. أليكس أيوة. سبحان الله. مشهور. منخفض قوي جدا مشهور. نعم. الكل عانى منه في قطاع غزة، ومن ضمن المناطق اللي عانت من منخفض أليكسا اللي هي منطقة المحيطة ببركة الشيخ رضوان، ما تسمى شارع النفق. للأسف الشديد يعني غرقت حوالي 60 بيت، 61 بيت، لأنها هي غير مهيئة. غير مهيئة لأمطار ضخمة زي اللي جتنا في منخفض أليكسا. نعم. بعدها كان لازم تدخل سريع، لازم تدخل سريع حتى أن نمنع أن يتكرر هذا الحدث المؤسف. فطبعا اسمح لي أن أشكر أول شيء إخواننا في دولة قطر حكومة وشعبا، وبشكر كمان أخونا سيادة السفير محمد العمادي اللي دخلوا فورا بعد انتهاء المنخفض، وتم تركيب 6 مضخات كبيرة جدا بقدر 300 حصان المضخة، بحيث انه عندما تصل البركة لمنسوب معين ممكن ان الفائض نضخه على البحر، وبالتالي حماية المناطق المحيطة بالبركة. الحمد لله رب العالمين. فطبعا بس هذا شيء مش غريب على اخواننا في قطر، اهل الكرم اللي بيقاسمونا مشاكلنا ومعاناتنا، فألف شكر الله يكرمك لدولة قطر حكومة وشعبا. هذا واجب يعني، وانتم تستاهلوا اكثر يا دكتور. بارك الله فيكم. والله بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. والخير منكم وفيكم. الله يبارك فيكم، واخوتنا وحبايبنا واهلنا انتم والله. ويبقى الناس مقصره معاكم والله ما بتقصروا. الله يحفظك. الاخوه في قطر ما بقصروا الا عن الرديه. الله يحفظك ان شاء الله. بارك الله فيكم. يعني شكرا. انت تشوف في غزه هنا يعني، وهذا من باب ان شاء الله تشجيع حتى منظمات ودول كثيره جدا ان شاء الله، وهذا على ان يعني هذه كمان بصمه من البصمات الكثيره للاخوه في قطر، ليس فقط في مجال الصرف الصحي وفي مجال المياه، وانما في مجال الصحه، في مجال الشوارع، في جميع المجالات، في مجال الاعمار، في جميع المجالات. بتركوا اخوتنا في قطر بصمتهم اللي فعلا تدل على انهم اشقاء وبقسمون المعاناه وبحسوا باخوتهم في الشعب الفلسطيني. الحمد لله. الناس للناس يا دكتور. حياك الله. حياك الله. حياك الله يبارك فيك. الله يمثالك وبمثالك والله تنهض الامم. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الله يحفظك يا اخي. حياك الله. الله انا تشرفت فيك. والله الله يبارك فيك. انا تشرفت فيك. حياك الله. الله يبارك فيك. حياك الله. الله يحفظك يا اخي ان شاء الله. تسلم حبيبي. حياك الله. وانا احمد الله على يعني الصدفه اللي جمعتني معك. والحمد لله. والله انا جيت المحطه عاوزين نتكلم عنها صدفه، ولقيناك وقلت لك انت معانا الحلقه كلها. الحمد لله رب العالمين. هذا شرف لي ان شاء الله. والله شرف لي. الواحد استزاد من علمك. شرف لي. الله يشرفك. والله شرف لي اوصل صوتنا لاخوتنا. فعلا الاخوه في قطر الاشقاء فعلا اخوه اشقاء، وليس اخوه فقط، اخوه اشقاء
شعب قطر إخواننا الأشقاء، ونوصل لهم كمان لو باللسان كلمة شكر، لأنه بيستحقوا هم أكثر من هيك. الله يكرمك، والله الناس للناس، وانتم للناس. لكم حب يعلم الله. القلوب زي ما بقول القلوب عند بعضها. اسأل قلبك يا بني آدم. نعم والله. اللي بحس فيك بتحس فيه، وهم يتحدوكم في الحب. والله بنحبهم. وكل الشعوب العربية والله كان من الشعوب. قطر حكومة وشعب ومقيمين، وكل الشعوب العربية تتحداكم في المحبة. كلنا دين واحد والحمد لله رب العالمين. وهذا الله الله يديم المحبة علينا، كل الأوطان العربية وأوطان المسلمين علينا. كثر من أمثالك ويحمي الجميع يا رب. آمين إن شاء الله. بقليل أو حتى بكثير ما دامت نيتنا للخير، الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمر، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. أنت العمران.